الجملة دي بس لما اسألني ايه معنى كومباراتيف؟ لا يا باشا ده وحدود يعني ما هو ده. طب تعالى شوف هما بيشتغلوا في ايه؟ تلاقي ليه كلهم وسطاء وسماسرة وكل هذا الكلام. أين الإنتاج في مصر؟ خد بالك بقى. ينعكس عن ذلك كل الفكر الظلامي. وعايز أقول لحضرتك حاجة، هذا الوضع الاقتصادي يدعو إلى التقييد على الحريات. هذا الوضع الاقتصادي يدعو إلى الأفكار الظلامية، لأنه لا ينمو إلا في الظلام. طب تعالى قول لي أفكار حرة فكرية، لا يدعو إلى الإبداع. فكل ما يحدث في الساحة المصرية بوليتيكالي سياسيا هو بالضرورة انعكاس للوضع السياسي الذي هو عالميا في عقر دار الرأسمالية قد تخلوا عنه. أنا هقول لك أكثر من كده، واخد بال حضرتك؟ مش كده كمان. نعم. لا أصلا يعني في قطاع هقول لحضرتك فكرة أن تكون الدولة لها اليد الطولة، مش هقول في كل مناحي الاقتصاد، بالتعبير المحدد في وسائل الإنتاج الرئيسية. أدي التعبير الاشتراكي الحديث. أن تسيطر الدولة أو تتملك مفاصل وسائل الإنتاج الرئيسية. عندما يحدث ذلك تنسحب المؤسسة العسكرية اقتصاديا، وعندما يحدث ذلك ينعكس ذلك فكريا، وعندما يحدث ذلك ينعكس على الحريات وينعكس على الإبداع. فأنا أتمنى أن يكون الطرح ده هو الطرح الاشتراكي المصري، لأنه ده جوهر الموضوع. هل القائمين على رسم سياسة الدولة أنا عايز أقول لحضرتك حاجة. السيسي أول ما جاء في الحكم راهن على الرأسماليين، الكومبرادوريين، الطفيليين، البارازايت إلى آخر هذا الكلام، وقال أنا هلم من 100 إلى 120 مليار جنيه. خذلوه الرأسماليين. والصراع الآن في مصر ما بين المؤسسة العسكرية والرأسمالية الكومبرادورية في مصر يحلوا مشكلة، ومصر ضاعت في الوسط بينهم، والبلد ضاعت في الوسط بين سيطرة المؤسسة، بين تنافس الكومبرادوري بين بعضه البعض، الكومبرادورية العسكرية والكومبرادورية بين قوسين المدنية، وعلى استعداد انهم يسيبوا كل القضية وياخدوا فلوسهم ويروحوا بره يا سيدي يغوروا في داهية. شريطة ان تكون في إرادة سياسية في هذه الدولة لإقامة الإنتاج، وتدخل منه بقى إلى فكرة اقتصاد الحرب والكلام ده. بس حط لي الرؤية، عندك استعداد تعمل كده ولا ما عندكش استعداد؟ يبقى هنعيش في الدوامة دي والله أعلم مداها إيه. عندك استعداد يبقى ابتدأت تخرج من الأزمة اللي احنا فيها، تاخد 5 سنين 6 سنين 7 سنين. أذكركم بالخطة الخمسية الأولى بتاعت عبد الناصر، والثانية اللي ابتدت تفشل نص، والثالثة اللي باظت خالص. الذي احنا النهارده في مصر عايشين على نتاج الخطة الخمسية الأولى يا عبد الناصر. صحيح. والسلام عليكم ورحمة الله. دكتورة آخر تعليق.